باسم احنا جايين اهو النجم باسم سمر، عايزين لك الف مبروك التكريم النهارده. حبيبي ازيك؟ ازيك حسن، منور الدنيا والله. اغلى حاجه يعني مبدئيا كده اغلى عروسه معاك النهارده طبعا. خلاص هتشتغل في الفن ولا لا؟ ولا هي بس جايه معاك النهارده؟ ايه مهندسه، مهندسه خلاص مقرره. اغلى تكريم النهارده تقدر تقول عن ايه؟ وجمهور مختارك ليه كده؟ والله نقول اقل حاجه عندي يعني. طبعا يا ريس بجهز كتير وشغلك مع مصطفى شعبان كمان تقول عنه ايه؟ مصطفى حبيبي وان شاء الله نعمل شغل حلو. بس ما اعرفش شخصيتك عزوز شرير ولا طيب؟ بعدين ماشي. شكرا مبروك عليك.